إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده يا جماعة هنتكلم على حاجة جديدة خالص، وهي خاصة بالكاسيت. ايه اللي احنا نقدر نعمله لو في مفتاح من المفاتيح ديت، ولا سيما مفتاح اللي هو البلاي اللي هو التشغيل مكسور. وطبعا الجهاز ده زي ما انتم شايفين جهاز نادر، مش ممكن نلاقي زيه، وطبعا المفتاح استحالة تلاقي مفتاح زيه في اي جهاز الا يكون في نفس الجهاز. وطبعا حتى لو لقيت نفس الجهاز، يعني هتبوظ الجهاز عشان تصلح، يعني تبوظ جهاز تاني عشان تصلح ده؟ لا طبعا مش طبيعي. طب احنا ازاي نقدر نصلح اللي هي جهاز زي ده لو كان في مفتاح البلاي والمفتاح الاساسي هو المكسور؟ لو احنا نلاحظ لان هنا مفتاح البلاي اهوت مكسور اهو، ماشي، وفي الجنب التاني برضو مفتاح البلاي مكسور، بس انا فكيته. ماشي، انا فكيته. هعمل لكم بقى طريقه عمليه على ايه، على التاني، عشان نشوف ايه اللي احنا نقدر نعمله عشان نقدر ان احنا نشغل الكاسيت التاني ونشغل المفتاح تاني. طبعا حته ان انت تلحم المفتاح مستبعدها هيتكسر تاني، لان هو ايه، هيبقى ضعيف. انا لحمت المفتاح تاني اهو، انا طلعته ماشي ولحمته تاني اهوت. لا، ثواني. لحمته ببوكس ستيل، بس طبعا هيبقى ضعيف انا عامله كده بس عشان يبقى منظر ما يبقاش واقع، عشان كشكل عام. خلاص، امال انا هعمل ايه بالظبط؟ هنشوف مع بعض. انا عندي هنا مفتاح البلاي مكسور، وهنا برضو مفتاح البلاي مكسور. طيب ايه اللي انا بعمله؟ انت شايفين المفاتيح دي اللي بيمسكها عمود اهو، في عمود من جوه اللي هو ده. بصوا يا جماعه، العمود اللي هو ده اهو، ده عمود بيمشي في المفاتيح كلها ماسكه. وفي هنا ورده بتبقى ماسكه في الجنب اهي، اوريها لكم لوحدها عشان انا طلعتها اهيت. ماشي، في ورده اهيت اللي بتبقى ماسكه العمود ده، فانا بشيل الورده دي، لو بسحب العمود تقوم كل المفاتيح ايه، واقعه زي ما انتم شايفين. طيب هبدأ بقى أعمل إيه؟ ببساطة جدا، اللي أنا هغير المفتاح، يعني هغير، مش هجيب مفتاح تاني، لا. أمال هعمل إيه؟ هجيب مفتاح ما يكونش بستخدمه. هو هنا في ريكورد وهنا في ريكورد، يعني هنا في تسجيل ممكن يسجل وهنا ممكن يسجل، فأنا هستغنى عن جانب واحد من اللي هو اللي بيسجل. يعني خلي لما اجي اسجل بجنب واحد، مفيش داعي ان انا اسجل من الجنبين. فهعمل ايه؟ هنقل اللي هي المفتاح اللي هو بتاع التسجيل، احطه مكان البلاي، ومكان البلاي مكان التسجيل، على اساس ان انا مش هستخدمه تاني اللي هو المكسور ده. طبعا بلحمه بس عشان ما يبقاش واقع شكله وحش. تمام. طيب يبقى انا بشيل اللي هي بشيل ازاي؟ زي ما قلت لكم، بشيل الورده اللي في الجنب ديت، واقوم مطلع العمود من الجنب التاني، تقوم المفتاح كلها واقعه، وابدا ان انا اغير ماشي واعملها تاني. طبعا انا هعمل ده دلوقتي، وبعدين هرجع اعمل ده تاني قدامكم عشان تشوفوا انا بعمله ازاي. وهنا يا جماعه هوريكم بقى بعمله ازاي. ده خلاص اتعمل اهو، تمام. خليت نقلت اللي هي المفتاح اللي انا عملته باللي هي بالاوبوكسي، اللي انا لحمته بالاوبوكسي اللي هو الريكورد، اللي هو التسجيل. والبلاي اهوت، ده اللي كان مكسور اللي هو البلاي، وده هو البلاي يا جماعه اللي هو المكسور اهو. هعمل ايه؟ هبدا اللي انا من هنا اهوت هشيل اللي هي الورده ديت اللي هي ماسكه. نخلي بالنا عشان ما تطرش ما تضيعش يعني، عشان كده ما حط صبع عليها عشان ما تروحش في حته يا جماعه. طلعت الورده اهي، وهبدا العمود بقى اطلعه، خبط عليه بسيط كده بشويش. بشويش خالص يعني هو. هنلاقي المفتاح بقت سايبه اهي. اهي المفتاح بتطلع اهي بسهوله اهي. كله طلع اهو يا جماعه اهو، ماشي. وده المكسوره، حد حاول قبل كده يلحمه
وطبعا اتكسر منه تاني لان مش هو ده الحل. ماشي، مش هو ده الحل النهائي. وده الجزء المكسور اهو. ده الجزء المكسور اهو. فنرجع انضفه تاني والحمه واغير مكانه زي ما قلت لكم. حاجة تانية انا ما كنتش بستخدمها زي مثلا زي البوس اللي هو التوقيف المؤقت، ممكن اغير المفتاح ده. ماشي، لان ده طبعا هيبقى ضعيف جدا يعني حتى لو اتلحم فهو ايه، وغير مكانه. هو كان كده يا جماعة اهو. ماشي، بس انضف مكانه خالص. واول حاجة هلحمه هعمله بامير وبعد كده ابوكسي، لان طبعا اللي هي الامير ده سريع. وسريع جدا يا جماعة. ببدأ يا جماعة بعد اللي هي لما بلحمه بالأمير بالشكل ده، ببدأ اللي أنا أحط عليه أوبوكسي ستيل، وده أقوى حاجة بتلحم موجودة في السوق. ما بحطش كتير، بحطه قليل الأول لأن طبعا مش هستخدم منه كتير. حاجة بسيطة جدا. حاجة قليلة جدا يعني. وببدأ اللي أنا أخلطهم مع بعض كويس، أخلطهم مع بعض كويس جدا أهو كده لحد ما يديني اللون الرمادي. بس كده ابدأ ان انا ايه احطه هنا اهو. أنا عايز طبقة رقيقة جدا يعني. طبعا عايز طبقة رقيقة، مش عايز اكلكع. بس كده كفاية. كده كفاية اوي يعني. بس كده، واسيبه لمدة بقى ايه ساعتين ولا حاجة عشان ينشف تماما. بعد كده ارجع لكم تاني عشان نشوف هنركب العمود تاني ازاي، وهيبقى شكله ايه في الاخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بصوا يا جماعة، ده جهاز تاني اهوت ماشي، في نفس المشكلة برضو. بصوا، ده المفتاح البلاي، ومفتاح البلاي مكسور اهو. فالوقت هنعمل ايه؟ هو برضو انا بوريكم في جهاز تاني، انا بوريكم جهاز التاني برضو. انا مش عارف ليه في الاجهزه الالماني ليه المفتاح ده ضعيف يعني. المفتاح التاني، الجهاز التاني ده كان اورين الماني، وده برضو جهاز الماني. المفتاح برضو بلاستيك وضعيف اهو. وزي ما احنا شايفين ده برضو هو المفتاح كان برضو ايه مكسور واتلحم. شايفينه يعني؟ ده برضو واحد مكسور وملحوم. طب احنا هنعمل ايه؟ ده البلاي، فده الشغل عليه كتير جدا. فاللي انا هعمله اللي انا هطلع اللي هي المفاتيح، هبدأ اطلع المفاتيح دي كلها، وابدأ ان انا ابدل البلاي
بمفتاح انا ما بستخدموش يعني يمكن ما بستخدموش نهائي او ما بستخدموش كتير، زي مثلا مفتاح اللي هي ايه، البوز اللي هو بتاع التوقيف اللي هي المؤقت، فممكن ابدله. او ممكن لو انا ما بسجلش شرايط كاسيت ممكن ابدل ايه، ابدل هو المفتاح اللي هو بتاع الريكورد، ابدله بالبلاي. ماشي، لان ده برضو لو لحمته هيبقى ضعيف على فكرة، يعني ده حتى لو انا لحمته هيبقى ضعيف. فحاول، انا طبعا ما عنديش غير اللي هي الاوبوكسي، لو لحمته بالاوبوكسي هيبقى ضعيف وهيقطم تاني، فعشان كده ابدله بواحد تاني. وده برضه هلحمه عشان طبعا عشان الشكل ما يبقاش واقع بالشكل ده، هلحمه بس هبدل ده مكان ده. بنبدل ازاي؟ نفس الطريقه اللي انا وريتها لكم برضه. ده جهاز تاني خالص اهو. لو نيجي نبص نلاقي هنا في ايه، في ورده اهي، شايفينها؟ انا هطلعها. اما اجي اطلعها نيجي نبص نلاقي العمود اللي ماسك كل المفاتيح ديت هيبقى ايه، هيبقى فري. لو انا ضغطت عليه كده من هنا كده بس هيقوم طالع من الجنب التاني. ماشي، انا هشيل الورده و يا جماعه هي الورده دي اهي كده زي التاني بالظبط. طلعنا الوردة بس هنحافظ عليها، ودي بقى هيبقى من السهل هي تطلع. شايفين اهو. بصوا يا جماعة، كل اللي احنا هنعمله اهو عادي، هي بنشد اللي هو ده اهو، العمود ده كل المفتاح بقى هتبدأ تطلع، مفيش فيها مشكلة. بس نخلي بالنا هنا في سوستة، مفيش مشكلة، مش هنيجي جنبها. ده اهو زي ما شايفين مكسور قبل كده وملحوم اهو. خلي بالنا اللي ده بيعشق ده، بيعشق في ده. اوكي، يبقى احنا هنستخدم ده. خلاص هنحط ده زي ما هو اهوت، نحط زي ما هو. وده اللي احنا ايه هنشيله. هل ده يا ترى زي ده؟ مش عارفين، هنشوف. طيب نطلعهم، شكلنا هنطلعهم كلهم. كده ايه ترتيب. ده اللي احنا هنشيله اهو. تمام، نحط مكانه ده. شقلب بقى كده. ندخل ده كده تاني. تمام، هنا مكانه. نحاول نلحم ده كمان شوية عشان شكله يعني ايه، هو ماسك جامد بس نلحمه برضه. وهنلحم ده زي ما ادات لحم، نلحمه بإيه، نحط عليه ايبوكسي من هنا. نلحم التاني بنفس الطريقة برضه. ماشي، وهنحطه هنا. ندخل دول زي ما كانوا كده. اوكي،
هنلحم ده. هلحمه ده الأول يا جماعة بأمير، وبعدين أحط عليه وبعدين أعمله بالمكوى كده، ماشي، بالمكوى الحديد ده عشان ده بلاستيك. وبعدين كمان زيادة تأكيد أحط عليه إيبوكسي، وده هحط عليه إيبوكسي أجمده شوية كمان. هو في حاطط فيه، شايفين محطوط فيه مسمار اهو، شايفينه؟ والله برضه فكرة كويسة. ممكن نعمل المسمار ده بنفس الشكل ده عشان يبقى برضه ايه، قوي. مسمار اهو هو حاطه عشان يبقى برضه ايه، قوي. نعمل نفس الفكرة دي برضه عندنا هنا. زي ما انتوا شايفين يا جماعة، انا بستخدم مكوى تانية. مش المكوى اللي انا بلحم بيها القزير، ماشي، عشان لو عملت البلاستيك بمكوة القزير السن يبوظ. فانا دي مكوى عاملها مخصوص عشان الحاجات اللي زي كده. هي صراحة فكرة الأخ التاني اللي كان شغال في الجهاز عجبتني، اللي هي إن أحط مسمار، فالمسمار طبعا يشيل اللي هي يعني هيقوي جدا اللي هي المفتاح. فأنا جبت مسمار، وبرضه هنعمله بإيه، بنفس الطريقة اللي هو عامله بيها. أنا بدل بقى ما أحط مسمار أحط اتنين، أحط مسمار من الجنب ده ومسمار من الجنب ده. هلحمه وارجع لكم تاني يا جماعة. شوفوا كده يا جماعة، أنا بعمله بالظبط زي الصب المسلح، اللي أنا حطيت المسمار جوه وبجيب حتة بلاستيك تانية وبزود بحط فوق المسمار كمان، يبقى كده عامل زي بالظبط اللي هي الصبة المسلحة. تمام. المسمار حتى ما عادش باين اهو، خلاص تماما. وهعمل من الجنب التاني كده كمان، وممكن هكمل برضه احط مسمار هنا، مسمار هنا كمان، يعني عشان ادعمه كمان، يعني احط مسمار هنا ومسمار هنا صغير، هيبقى يدعمه، هيبقى قوي جدا، يمكن هيبقى اقوى من هو العادي. هجيب مسمار تاني نفس المسمار واعمله في الجنب التاني بنفس الطريقة. ومفيش داعي ان انا اعمل اوبوكسي، كده يبقى كفاية قوي يعني، كده يبقى تو ماتش يعني. كده انا دعمت جدا يا جماعة المفتاح، وخليته بقى اقوى من اللي هي الاصلي، من المفتاح الاصلي. نركبه هنا في مكانه. ركب ده الاول اهوت. مش عارف كده. نرجع نركب تاني اللي هي الوردة تاني.
زي ما انتم شايفين يا جماعة المفتاح اتصلح اهوت ورجع واشتغل الحمد لله، والمفاتيح كلها هي سليمة زي ما انتم شايفين. واحنا طبعا المفتاح اللي احنا صلحناه خلاص بقى اقوى من الاول بكتير جدا. ودي كانت نهاية الفيديو بتاعنا. يا ريت يا جماعة ما تنسوناش في الاشتراك والمشاركة والاعجاب، واشوفكم فيديو جديد مع حاجة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.